السلام عليكم mes amis، ان شاء الله تكونوا لاباس. بعد غياب طويل جيتكم فيديو تاع مشتريات تاع شهر. Bon، هادي ماشي تاع رمضان، هادو مشتريات تاع هاد الايامات اللي راهم باقيين تاع شعبان. ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا وبالطاعه. Bon، نبدا ان شاء الله مع المشتريات بالوحدة نوريكم. Bon، انا مانيش عارفه les prix، بغيت غير نوريلكم واش شرينا، بصح les prix مانيش sûre منهم parce que الورقة ماهيش عندي. مش عارف، بالك نجيب الورقة ونقول لكم les prix. Bon، معليش، قعدوا معايا دوك نجيب الورقة ونقول لكم les prix تاعهم كاع. نبداو الاولى. شريت هذه مايزينا، نسحقوها هكا في des fois ديري بها في les desserts، ديري la crème ولا في اي حاجة. شرينا flan تاع ال fraise parce que ماما راهي صايمه. شرينا الملح تاني، شرينا زوج paquets ملح. Normalement ال paquet الاخرى مانيش عارفه وين راهي. شرينا paquet هكا تاع تليتلي صحة. المايونيز ما لقيتش من هذيك الكبيره، سما شرينا كيما هكا زوج من هادو، زوج صغار. واش تاني شرينا؟ هذا sucre glace. هادي خمارة تاع الخبز، ما لقيناش هذيك تاع Self Instant، هيا شرينا هادي تاع Aigle. ما على باليش الا مليحة ولا لا، تسمى راح اول مرة نجربوها، مانيش عارف. شرينا هذا تاع ريكامار، هذا بزاف شباب تاع thon tomate. سباغيتي تاع السيم هي لا جبتها ومانيش عارفه، دوك نشوفو نقول لكم les prix. صح، شرينا هادي sauce tomate، هادي طيبي بيها ولا تقدري ديري بيها les pizzas، تقدري ديري بيها هكا في les gratins كيما تبغي. دايرين هنا déjà، دايرين هنا les pâtes، كيما تبغيش تعبي روحك ديري بهادي. هادي بعدا normalement sauce دير شرينا زوج ب 30 mille، سما مانيش عارفه، واقيلا 15 mille الوحدة. صح، دوك الاومو دوك نوريلكم. شرينا هادي سباغيتي تاع حنا نقولوا تاع التورنوفيس، هادي شابه. شريت نسكافي، des fois هكا كيما نبغيش نطيب قهوة ولا الصباح نكون مقلقة نبغي نسكافي تكون هكا تخدميها vite fait. وبالنسبة لهذا اومو نشرو كيما هكا تاع 800 غرام، هيا لا مكتوبة 800 غرام، نشرو خمسة parce que des fois هكا تغسلي حوايج باليد ولا ماشي دائما نغسلو بالماشينه، ومن داك كي نغسلو بالماشينه ثاني كن نغسلو بهذا تاع ايزيس، بزاف شباب، فيه 2.5 يوتر. هذا كنا نشرو بينغو ومن بعد بينغو بزاف غالي وما ما يعطيش نتيجة شابه، السمك بدلناه ولينا نشرو هذا ايزيس. صحة، نزيدو شرينا هذا test، هذا جافيل، هذا تاني شباب، دائما نغسلو به الماعين كلشي، دير به كلشي، بزاف شباب تاني، يدير 15 mille. صحة. Bon، هذا تاع امير lave-sol، ريحته شابه. كنا نشرو هذاك ال blanc و des fois نبغو نبدلو، ايا شرينا هذا ال rose ثاني شباب. وساني bon تاني شرينا قرعه. وهذه crème fraîche، هذه الا تتفكروا سموها هايلا اسم تاعها، مش عارفه راه يبان كوثينا ولا زعما اسم تاعها بالاسبانيول. هذه بزاف شابه. هذه كانت واحد الوقت كانت في bouteille تاع الزاج، ومن بعد دروك راهم كيما هكا bouteille تاع بلاستيك. بزاف شابه هذه مخيرة. مالف نشري تاع Maître Cuisinier بصح ما لقيتش، ايا شريت هذه، بصح هذه تاني شابه. دوك نشوف شحال دير كوثينا، يا ربي نشوفها هنايا. Bon. Bon هاد la crème لقيتها زوج ب 32 000، سما normalement وحده مانيش عارف، ما باليش، ما نعرفش في ال maths. L'essentiel زوج ب 32 000. و شرينا هذا الخل تاع القصبه، انا ما عرفت نشري هذاك الاخر صح ما لقيتوش، ثم شريت هذا. واش تاني شرينا؟ هذا pépites، انا بحق jamais شريتهم، ما نكتبش عليكم. نبغي نشري chocolat normal ونقطعها هكا des petits carreaux، بصح ما شريت هذه، ما باليش عجبتني شريتها، مانيش عارفه لا شابه ولا لا، باش ندير كوكيز، نموت على الكوكيز. شرينا هذا كاطو تاع ماكاو، راني نخلط وصاي، شغل ما رانيش نستف تاع الغسيل من بعد تاع الماكله، راني غير هكا parce que لا غالب راني شحال ما درتش فيديو، شو ما رانيش، راني مقلقة شوية صح. قلت لك هذا ماكاو تاع نديرو به التحليات وكاع. Bon وهذا يا احبابي هذا magique gel، gel sol، هذا ريحته تاع العود تاع المسك بزاف، ريحته شابه. هيا هنا مكتوبة بارفون العود، بزاف شابه، ريحته مخيرة تاع هذا اول مرة غادي نجربوه، تما شغل la première fois شريناه. تماك في الحق كاع الناس يهضروا عليه، شفتو في اليوتيوب في التيك توك، ايا قلت نجربوه. وهذا ال magique سموه magique، ماشي على الخاوي، روعه روعه. هذا déjà نيطوايت به، شوفي كلش كلش، déjà كاتبين 7 في 1، تنقي به lavabo، هادو anti-calcaire، les fours، حتى الماعين هكا تكون عندك ماعون محروق ولا تانيك ينقي. شوفي روعه، شرو ما تندموش. هذا يدير 12 000 je pense للوحده. صح شرينا حبيلات ثلاثة، شريت حلوة الشوربة، اختي des fois دير هكا الكاطو تاع الطورنو، ال gâteau sec. واش تاني؟ صح هذا صابون تاع سيدو غاية. شرينا هذا ايزيس تاع الماعين. شرينا هذا تاع الباهيه، داك النهار لقينا تاع 2 يوترو وهاد الخطرة ما لقيناش، لقينا غير هذه الكبيرة تاع 5 يوترو، بصح شباب بزاف. زعما كشوفوا الزيت تاعو هكا جاي clair، موش كيما هذاك تاع اليو foncé وكي تبقاي تقلي هكا واحد الريحة ماشي شابه، بصح هذا مخير مخير تاع الباهيه روعه، انا نموت عليه هذا، كل ما نصيبو نشري، بصح des fois ما يكونش كاين. صح شرينا هذا tomate concentrée، انا نبغي هذه اللي فيها هاد العفسة parce que تجيني سهلة باش نحلها. Des fois خويا مين يشري ما يجيبلناش هذيك اللي تنحل منا، ثم غبينا. صح جبنا زوج parce que راه جاي رمضان وكاع. شريت هادي قلت طوماط confiture تاع الكرموس، parce que تاع المشماش انا ما نبغيش، زعما تاع المشماش شغل ديري به les sablés، gâteaux، بصح ماشي تاع بالخبز. صح هذا تاع الخبز. صح هي هذا الملح تاني déjà هضرنا عليه. السكر شريت 5 كيما هكا، هذا سموه كريستا، مليح normal جاي شباب. لقينا هذاك تاع سكور وجاي باكيتو كبيرة بصح ما عجبنيش، ماشي باكية كبيرة ما تساعدنيش غاية، نبغو هكا تحلي كل خطره تحلي باكية خير من اللي تحلي باكية كاملة. هادي imagine كنت انا واختي نشرو كيما هكا، قلت لها تجيبي زوج تاع تليتلي، هي جابت هذا محمصه. Imagine قلت لها قلت لك تليتلي ماشي محمصه، هيا معليش قالت لي ماما خلي معليش نديروها نطيبوها. وش تاني؟ صح شرينا هذا test كبير، ماما تبغيه نغسلو به الماعين، des fois نغسلو به الماعين، انا الحق نبغي نغسل ب liquide. سما كل وحده وكيفاش تغسل. هذه كبيرة فيها كيلو و500 غرام، تشد لنا اكثر من الشهر. صحة شرينا هذا تاع petit beurre، هذا تاني شباب لل dessert وكاع، كاين اللي يجي فيها ثلاثة، حنا شرينا غير هذه تاع زوج، ومن بعد ان شاء الله تاني كي رمضان نزيدو نشرو. وشرينا هذا ماغارين تاع ماني، شرينا ثلاثة parce que ماما قالت لي باش ندير الدهان، حنايا ماما دير الدهان تاع هذاك تخلطو مع الماغارين. شرينا ثلاثة. بصح الدنيا يشرو في القش تاع رمضان. شوفي حاطين البرقوق، الاناناس، هذاك زيتون effilé، حاصل كلش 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 يشرو فيه. زعما ال flan حاطين من كل نوع، هادوك les fonds de tarte، هادوك اللي يديروا بهم les quiches. ايا وشريت هذا papier تاع تحطيه à table. هذا جاي simple، ماشي bonne qualité، بصح مليح نحطوه مع المهم. وهذا ال coup de cœur، كنت باغية نشريه ça fait longtemps، بصح كان عندنا، دوك نوري لكم، كان عندنا شغل هذيك اللي نديرو فيها ال papier تاع ال essuie-tout جاية صغيره، سما ما تقدريش ديري فيها papier كيما هكا، ما يدخلش فيها. ايا شادرت شريت هادي، شوفوا جاية كيما هكا، كنت تشوفوا، شريتها باش كي شغل نقدر ندير فيها هادي، فهمتوني؟ خاطرش اللي كانت عندنا جاي فيها منا فيها عفسه هكا، لا شغل سما شغل limite ما تقدريش تشري papier كبير، فهمتوني؟ هيا شريتها 10,000 وقيله ولا مش عارف، je pense 10 ما تفوتش ولا 15 ولا عفسه هكا. ايا وبغيت كيما هكا وحده كبيرة هكا familiale باش تقدنا كاع رمضان كامل. كم عارفين القليان وكاع تما تسحقيه في الكوزينه. وصح هذا papier تاع ال papier hygiénique، هذا نبغيه تاع Kotex بزاف. وهذه la vanille liquide، liquide يا ربي، la vanille poudre. imaginez انا ما عرف نشري la vanille poudre تاع هذيك تاع la boîte، eh ben هذه كاملة ب5000. imaginez هذه كاملة ب5000 تاع الميزان، سما bonne affaire والله، خير من اللي تشرو هكا، تشرو بالهذيك تاع la boîte تجي فيها غير شوية بالخف تكمل. كي تشري كيما هكا بالميزان c'est mieux. صح. وبالنسبة للحبوب اليابسة نوريهم لكم هكا vite fait. شرينا كيما هكا هذه كيلو تاع محمص، رطل كيما هكا تاع اللوبيا، وهذه رطل عدس، والروز تاع الميزان. تما هاد الخطرة شريت هذا، قال لي تاع بسماتي تاع الميزان، مانيش عارفه الا شباب ولا لا، ما على باليش، غادي نسيوه ان شاء الله. l'essentiel هو اصلا بسماتي généralement يكون de bonne qualité. وهاد الطراشين هادو شفتهم تما في ال supérette وقلت علاه ما نشريهمش. ستة فيها ستة شابين بزاف، عجبوني و la couleur تاعهم شابه. شوفوا جايين كبار زعما quand même، ماشي زعما صغيرين بزاف، وال tissu تاعهم بزاف حنين روعه. ايا كي شفتهم تفكرت ماما قلت على الطراشين، ايا قلت والله غير شريتهم لها. و c'est vrai كي شافتهم ولات دير كيما الاطفال، عجبوها بزاف، قالت لي شابين هادو ملاح تاني هكا، طراشين ملاح في الكوزينه، شغل هكا ما كيش خاسرة فيهم، فهمتيني؟ شغل ملاح. so yeah، that's it، voilà هادو هما المشتريات. normalement ان شاء الله ما نسيت حاجه. توحشت هكا ندير les cookies، والله شغل ça fait bien longtemps هكا ما درتش عفسه هكا تاع baking كيما نقولوا هكا، les cookies ولا براونيز ولا، مانيش كاع نطيب والو، مش كيما كنت بكري. déjà d'ailleurs راكم على بالكم مانيش اصلا نفيلمي les vidéos هكا كيما كنت وكاع. ان شاء الله نرجع، pourquoi pas، والله ماني عارفه، مش عارف. ان شاء الله كيما يقولوا رمضان بالك ان شاء الله رمضان يكونوا كاينين des recettes هكا جدد ولا نشاركهم معاكم، ماناش عارفين. l'essentiel هادو صوالح اللي شريناهم تقامونا هاهما 1,135,000، 1,100,000، لا، 1,113,000. انا شوفوا les chiffres ما عنديش معاهم، les numéros ما نطيقش نقراهم. المهم بصح لا من هذا ماشي كامل، parce que من موراها كي عطاني هاد الورقة زدت شريت نسكافي وشريت ال thon، سماك شغل بالك dépassات هاد 1,100,000، سما كتر. المهم وريتكم غير à peu près، ما عطيتلكمش كاع les prix، الله غالب، شغل الكتبة رقيقه والفيديو غادي يجي طويل. السمك l'essentiel نتوما غير باش تدو فكرة على المشتريات. كاين بالك des marques نتوما مازال ما جربتوهمش، تدو فكرة عليهم. بزاف نبغي نتفرج هاد les vidéos des fois déjà d'ailleurs كي نبغي زعما نشري، نبغي ندخل في هاد les vidéos شغل من باب الافاده. هذا ما كان شغل ماشي معناتها زوخ ولا لا، ماشي كاع كيما هكا. انا النية تاعي انك تشاركي هكا مشتريات، بالك انسان واحد اخر ما جربش par exemple كيما هادو Magic Gel، بالك كاين اللي ما شافوهمش ولا ما على باليش، بالك ما جربوهمش، يدوا فكرة عليهم، فهمتوني؟ انا هذا هو le but تاعي. l'essentiel ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا، وهذا مكان. الى فيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامة والى اللقاء.